Mes amis, j'espère que vous allez bien. الفيديو تاع اليوم غادي يكون على ال partie تاع غدوه ان شاء الله اللي très très décisive contre موريتانيا، واللي قلنا نربحو وندو les 3 points باش نكاليفو، وان شاء الله pourquoi pas le بوركينا يديروا le nul مع avec contre l'Angola. هادي حاجة شابه بزاف تخلينا حنا en premier، وهادي اللي قلنا حنا نربحو au moins score minimum يكون décalage بين deux buts، 2-0، 4-2، 6-4، كيما جات، l'essentiel تكون la différence تاع deux buts. Bon، انا راني très très optimiste الغدوه ان شاء الله خوتي، وطاحت لي فمنا سبحان الله، نمت باللي غادي نربحوا موريتانيا 3-0، وان شاء الله انا مناماتي ان شاء الله كما قال لك هذا المنام يتحقق. وانا نمت البيت الثالث مركه بونجاح خوتي، وبيت عالمي دار شغل تيرا sans contrôle، دخلت direct في 90. انا هذا منام خوتي وراني très très optimiste. ان شاء الله l'Algérie غدوه ان شاء الله على حسب المنام اللي نمتاه غادي نديرو partie شابه وغادي نربحو بثلاثة ان شاء الله. C'est vrai كاين ديك la pression قبل partie parce que حنا دخلنا في الحسابات وحنا دخلنا روحنا في الحسابات، بصح الانسان يكون متفائل، قال لك تفاءلوا خير تجدوه، راك تكون toujours optimiste malgré كاين les obstacles. على بالنا بلي كاين match très ماشي difficile، حنا اللي رديناه difficile على رواحنا parce que حنا خلينا حتى ال partie الثالثة ونحكموا ال calculatrice et cetera. ولا موريتاني ما غاديش تسهل لنا الامور بكل واقعيه، زعما il faut dire la vérité، la موريتاني ماذا بهم au moins يخرجوا ب 3 points و ça dépend، يقول لك au moins نربح partie في Coupe d'Afrique، parce que هما تاريخيا خوتي ما عندهمش تاريخ كبير في Coupe d'Afrique، mais زيرك راك تعرف، و surtout مين يلعبوا contre l'équipe d'Algérie ما كانش. حنا صارينا l'Algérie صار لها كيما المولديه، راكم فاهمين، كيما حمراوه على بالهم، اللي يلعب لك toujours انت niveau كاع ستادي يعمروا على جالك، كاع يلعبوا لك ال rôle، كاع يلعبوا لك la défense، parce que انت عندك اسم، عندك palmarès، هذه هي، وبيك يبانوا ويشيعوا ويديروا اسم. ما يديروش اسم en tous les cas، toujours كاع اللي داروا ذاك الاسم يقعدوا toujours تحتك. Bon، انا راني نشوف خوتي غدوه ان شاء الله بالماضي، على بالنا بلي كاين بن راه suspendu ما يلعبش، وغادي باينة يعوضه بتوغاي، سما هو اللي غادي يكون remplaçant تاع بسبعيني. غادي انا كنت تقول لي بين توغاي بين بالعيد، انا je préfère بالعيد. بالعيد joueur très coriace وراه لاعب غاية في l'Afrique مع ليازما، ونبغيه بزاف هذا ال joueur parce que progresse الله يبارك، و même في les coups francs في تتلاقاه يماركي les pénaltys، يماركي les coups francs، عنده la détente شابه. سما داك بالعيد profil تاع défenseur، ماشي غير ديفوندي وصاي، لا، les défenseurs اللي يماركي لك كي تكون غارق ولا يماركي لك في les corners soit في les coups francs، عندها la détente شابه. En tous les cas كاين changement تاع بالسبعيني، انا نشوف ايت نوري يقعد sur le côté droit. عطال انا je préfère يبدا به باش يزيد يعمر les batteries تاوعه، بصح الا ما باش ماذا به يخرج يدير changement عطال، parce que شفناه في ال partie اللي فاتت عطال ما عطاش غاية، ويبان l'équilibre رايح له، وهذا من نقص منافسه. نحسنوا عاونه وما نطيحوش عليه، parce que عطال رانا كاع عارفين situation تاعه، وكما قال لك ما عندنا ما نهضروا، عطال يبقى قامه ويبقى joueur de qualité ونعرفوا les qualités تاعه، mais راه يفوت راه ناقص compétition مع الصوالح اللي صراو له، les problèmes et cetera. شناه كي يبغي يدريبلي راح له داك l'équilibre راح له، les automatismes راحوا له تاع ودي حاجة باينه، ما تلعبش 3 mois يروحوا لك دوك اللمسات تاعك في ال terrain. Mais غادي يولي ان شاء الله عطال ماندي، ماندي غادي يدير معاه توغاي، parce que توغاي déjà لاعب مع ماندي، وتوغاي déjà لاعب في l'équipe nationale، c'est pour ça غادي يلعب توغاي. هذه هي التشكيلة اللي غادي يدخل بها بالماضي، توغاي 100% يدخل بتوغاي، parce que توغاي راه موالف يلعب و défense jamais تبدل la défense و jamais يدير défense جديدة في tournoi décisif وفي match décisif كيما هذا. سما توغاي quand même راه لاعب مع ماندي، وانا je préfère بالعيد، mais بالعيد ان شاء الله تجي l'occasion تاعه، راه joueur jeune وراه عاد جاي كيما نقولوا عنده l'avenir تاعه مع l'équipe nationale. Bon، milieu de terrain هو le انا pour moi زروقي. زروقي الله يبارك progressa، زروقي joueur اللي progressa، و c'est vrai تقلقنا عليه au début وكاع، بصح بين كي لعبنا contre le بوركينا joueur. De l'académie. يقطع البولا، يعطي لك les passes، يعطي لك les solutions، تتلاقاه في les situations difficiles، يسترجع بزاف البولا، يريكيبيري البولا غاية خوتي، و même بدا يتحرك شويه وبدا كيما نقولوا يلعب بلا la pression، يدير les balles longues و des balles longues ماشي يقيسهم في ال touche ولا sur le côté ولا يعطيها l'adversaire، يمدها directement صاحبه. وكاين اللي معاه، انا نشوف عوار، حسام عوار، partie تاعه هذه خوتي. حسام عوار joueur اللي يسحقوه بزاف في ال milieu de terrain، اللي يدير لك داك ال déséquilibre في ال milieu، يدريبلي لك joueur، éliminer لك joueur. عوار éliminer لك joueur غير بال position تاعه في ال terrain، parce que راه خارج من اكاديميه تاع ليون. عوار غير بظهره غادي يحكم لك deux joueurs من الموريتاني. عوار c'est très très bon tacticien في ال terrain. روماركوه في ال terrain كي لعبنا les matchs amicaux، ماركا deux buts وكاع، هو اللي زربع، هو اللي ستف صحابه في ال terrain، malgré راه nouveau joueur مع l'équipe nationale. تحس ديك joueur leader، même عنده style de jeu تاعه شباب بزاف، يمد des passes D، يماركي des buts. الكرات الثانيه toujours تلاقاه à la غوندوغان. عوار انا اللي نشوف فيه غدوه ان شاء الله partie تاعه ان شاء الله. عوار غادي غدوه ان شاء الله الا دخل غادي يمتعنا مع بلايلي ويمتعنا مع بونجاح، parce que بونجاح نعرفوا باللي les buts هو اللي كان يخدم عليهم، هو اللي كان يخدم عليهم. ما جاوش كيما نقولوا les passes شابين وماركاهم، passe D شباب وماركاه. عوار غادي كيما نقولوا هو la machine، هو اللي يكون ال joueur اللي يفصل بين ال milieu de terrain وبين l'attaque، بين ال milieu de terrain وبين la défense. عوار انا نشوف فيه زروقي، وراني نشوف تاني معاه غادي normalement تبان لي عاود يقعد، parce que راه داير confiance تاعه في بن طالب. بصح انا je préfère نقول شكون تشوفه مع عوار، انا نشوف بوداوي، parce que بوداوي très très progressé بزاف، il est très très progressé، ونسحقوه بوداوي يقطع les balles، يولي يريكيبيري و même يصنع le jeu، يصنع لك داك اللعب في ال terrain. سما انا نشوف منا بوداوي sur le côté droit باش يدعم شويه محرز، باش يفطن شويه محرز، parce que محرز انا pour moi نبدو به au début، parce que ادم وناس خوتي احنا اللي نكونوا، انا انسان واقعي ونهضر la logique. وادم وناس تاع 20 minutes، dernières 20 minutes، parce que ناقص condition، déjà ال poids تاعه زاد. ادم وناس تسمى ادم وناس باش تبدا به au début غادي ça y est تكربونيزيه، parce que ما يولي ديفوندي، ما يعاون لك عطال ما والو، malgré محرز ما راش غايه. بصح انا نشوف فيه نبدو به هاد ال partie. كي تبدا به غادي au moins قال محرز voilà يبين في ال terrain، ماشي غادي تبين دروك للشعب وتبين l'Afrique complète والعالم، بين لها في ال terrain، ماشي ترد عليها في تويتر et cetera، بين لي في ال terrain. انا نشوف محرز مع sur le côté منا بوداوي. انا هذه التشكيله انا اللي متوقعها، انا هذه اللي نشوف فيها كون جيت entraîneur نبدا بها. رانا نعرفوا البولا، بوداوي منا يدعم، ينشط شويه هذا ال côté droit، وشتا في les matchs amicaux يدخل تحرك ال côté droit تحرك. منا sur le côté gauche كاين عوار. عوار يميل sur le côté gauche ويدخل مور l'attaquant، يدخل حتى 9,5. عوار انا نشوف فيه sur le côté gauche مع ايت نوري مع بلايلي و six زروقي يقعد milieu défensif ما يتحركش، وكي تكون عندنا la balle باينه غادي يطلع، automatiquement غادي يطلع. Sur les attaquants نشوف بونجاح. نشوف انا pour moi نبدا بعموره. ما تقولي لا عموره تاع 15 minutes، ما تقولي لا عموره تاع، c'est vrai بلايلي c'est un très très bon joueur، بلايلي كاع نبغوه، هذه حاجه باينه. بصح انا راني باغي نشوف la jeunesse، باغي نشوف ديك l'énergie. عموره راه متعطش خوتي، راه جيعان، هذه اللي غنفهموها، راه جيعان. واللي يقول لي عموره ما يلعبش match complet نعرفه باللي لا علاقه له بكره القدم. عموره راه لاعب، راه ماركي 17 buts في ال championnat تاع la Belgique، راه لاعب كاع les matchs titulaire، en forme toujours، الله يبارك، لاعب الاوروبا ليغ ولا دوري المؤتمر. ايوا تجي تقول لي عموره mais ها باغي نقولوا الهضره تاع حاليلوزيتش اللي قالها جابو ما تبقاش تلعب 15 minutes. ها السيد راه يلعب في haut niveau، ما لاقش انسان يهضر هضره بلا ما يعرف. انك تتفرج ولا تعرف les joueurs وتماك تجي تهضر وتقول بلي عموره تاع deuxième mi-temps. اللي يهضر هاد الهضره خاطيه كاع بولا خوتي. عموره نبدا به au début sur le côté gauche. محرز ما يبانش، اسمح لي، خاطر اللي فات خليته 75 minutes، pour moi 60 minutes ادم وناس، عموره تخليه. الا اجتهد غاية، الا كنا كيما نقولوا كان خاصنا résultat ونجرو résultat، غادي تخلي عموره يدخل مع بونجاح comme deuxième attaquant، نولوا نلعبوا 4-4-2، وتدخل بلالي وتخرج يا عوار يا بوداوي، واحد فيهم. تسمى تولي تلعب 4-2-4. هذه هي، تولي تلعب منا بلايلي، عموره مع بونجاح les attaquants sur le côté gauche، يخرج محرز يدخل ادم وناس، زروقي يقعد، وتزيد تدخل معاه، يولي معاه بوداوي ولا يولي معاه عوار، واحد فيهم يخرج. هذه هي. و même قيطون، الا شفنا عطال ما يدورش غايه، قيطون يدخل في بلاصة عطال في 60 ولا 65، parce que قيطون تاني joueur اللي نبروفيتو منه، راه داير championnat، راه داير aller شباب مع مات، و joueur اللي ما نحقروش ونقولوا niveau تاعه طايح، راه يبروغريسي، ورانا نشوفوا فيه يلعب مع مات، وراه يقدم، وراه كيما نقولوا راه يدوني، وراه يماركي des buts ويدير les passes dé et cetera. Bon، بلا ما نطولوا، انا راني très très optimiste خوتي، وان شاء الله نربحوا بثلاثه. انا كيما نمتها ان شاء الله تتحقق، وبونجاح غادي يماركي but عالمي. انا نمت بونجاح وقال speaker 3-0 l'Algérie، but عالمي ان شاء الله، واني متفائل ونكاليف ان شاء الله خوتي. C'est vrai كاين stress وكاع، بصح ان شاء الله راني très très optimiste خوتي. ما كنتش optimiste كي نمت هذا المنام، سبحان الله نمت optimiste بزاف، وان شاء الله يتحقق. و 1 2 3 viva l'Algérie، سلام، peace.